يجيك رامي يا غافل. الو. oui السلام عليكم، ça va؟ oui عسلامة. اهلا بك. اسمعني، سمعت بك célibataire انت هكا ولا؟ إيه، شكون معايا سامحني؟ انا ما فهمت، معناها بصراحة جاية من قصد الخير، معناها مانيش ناوي على الشر، معناها ما تخافش اختي، فهمت؟ انا بصراحة معناها جاي ربي نستحسن. سمعنا عن الخير. جاي نستحسن، معناها نحب نعرس بيك، فهمت كيفاش؟ هاي مرحبا بيك، هكاك ما تعرفنيش تحب تعرف بيا؟ ليه مش ما نعرفكش، ما توا البجبوج ربي يطول في عمره، فهمت كيفاش؟ ربي يطول في عمره. معناها قال باش يعمل c'est bon المساواة بين الرجل والمرأة، خرج المشروع القانون، فهمت كيفاش؟ عاد قلت برجولية انت ما عندك ورثة كبيرة باش تجيك، قلت نعرس بيك، فهمت؟ وانت منين تعرف لي انا عندي ورثة كبيرة؟ سمعت هكاك، فهمت؟ جاني اخبار هكا اللي انت باش تجيك ورثة باهية هكا، ورثة هكا خشينة هكا، فهمت كيفاش؟ ورثة سمينة كما نقولوا، فهمت؟ هي معناها قلت هكا نعرسوا، فهمت؟ وانت تورث، فهمت هكا، وبعديك نعملوا مشروع، فهمت؟ صحيت، فهمت؟ انا نورث وانت تورث. صحيت، ونبني من نصيب جانب كما يقولوا في مصر. يعطيك الصحة والله، يعطيك الصحة. معناها انت تخمم في المصلحة العامة معناها. صحيت، انا المصلحة العامة، يعطيك الصحة، فهمت كيفاش؟ donc هكا كيفاش معناها نعرسوا طول، لكن كيفاش صالة وبلدية، كيفاش تحب معناها؟ هي معناها كيفاش تحب الصالة ولا في البلدية معناها اختي؟ لا في بطاقات خير، خلي بطاقات. نسمي اولادنا عزيز وسيرين. اسمع، علاش نصرفوا في الورثة كما انت قلت من تو؟ ليه عاد انت الورثة نتاعك خشينة برشا، وزيد الباي نتاعك توا كبير، عاد باش تاخذ شطر انت توا معناها، ما عادش كي قبل معناها تاخذ pourcent صغير، تو باش تاخذي pourcentage مزيان، فهمت؟ مادام انا باش ناخذ الشطر، علاش نصرفوه الشطر من تو؟ ليه ما نصرفوهوش، ما يسالش، فهمت؟ نعرسوا هكاكا معناها في البلدية، في البلدية نعرسوا في البلدية. انت شبيك تضحك هكا بالرسمي اختي، نحكي معك بالرسمي معناها قبل ما نجد، نحب نعرس بيك معناها، عندك ورثه باهيه سمعت تجي. oui باهيه، هي باهيه معناها، فهمت هكا. انا خممت معناها، خممت وكمبست، قلت برجولية اللي خمو كيفك والله، قلت برجولية الزواج عن حب ما عنده وين يوصل، زواج مصلحة باهي برجولية، نربح شوية فلوس، خوك بطال معناها، فهمت؟ قلت تاخذيني تربحيني؟ انت باش تربحني. ليه انت باش تربح معناها؟ انا ما عندي ما نربح فيك، باش تربح انسان راجل هكا معاك، فهمت؟ ناقف معاك وقت الشدة. ما نعرفكش حتى نتعرفوا اختي، المهم نعرسوا، المهم بعدك نتعرفوا، مش مشكل، ها قدامنا الوقت معناها. لا لا ما عندك ما تعمل انت. باش اسمك انت ساعة ما نعرفش اسمك. ليه ماك تعرفني عاد انت؟ دي مش مشكل، المهم عندك فلوس يزي، مش لازم نعرف اسمك، تو نعيط لك يا حبي طول معناها، فهمت؟ باش قلت نقسموا الورثة توا. عيط لي يا فلوسي. شعبوية هكا كان نعيط لك يا فلوسي، نعيط لك يا روحي مثلا، فهمت؟ عزيزتي هكا، فهمت؟ نجم نعيط لك يا غالية، فهمت كيفاه؟ غالية خاطر تبارك الله توا بالفلوس وكذا، فهمت؟ وكامل حط لي ال générique نتاع المسلسل وكها. مريقل باه. احنا بلدي بلدي، حط لي ال générique نتاع المسلسل وكها. مريقل، المهم العرس في البلدية قلت لي هكاكا؟ اي في البلدية. باهي برشا، باهي يا اختي. قبل معناها فهمت ما نجي هكا ونتفاهم ونعملوا قهوة، نحب نقول لك حاجة مهمة ياسر. يجيك رامي يا غافل.